البرنامج برعاية جيزي. يقدم لكم هذا البرنامج جيزي، مرحبا بالغد. بنت ولد، برنامج جميل يقدم لكم برعاية داف. مع بروند كل يوم بيبيش وبيبيشة مستعدين. هذا البرنامج برعاية ماما. شحال عزيزة يا ماما. هذا البرنامج يقدم لكم برعاية سكور سيفيتال. سكور، حلاوة الدنيا. هل ترغبين بتجربة جديدة على شعرك دون هم التلف؟ دوف يقول لم لا؟ لا تخافي، غيري مظهر شعرك دون هم التلف. نعم، سيكون هناك تكسر، انزعاج، شد وسحب، وحتى لعب بالألوان، لكن يمكنك دائما البدء من جديد وإعادة المحاولة، لأن مجموعة دوف للإصلاح المكثف الجديدة تحتوي على الكيراتين النشط الذي يغذي الشعر بعمق. قولي وداعا للتلف وغيري في مظهر شعرك وحافظي على جماله. مجموعة دوف الجديدة للإصلاح المكثف، حان وقت المرح. Dimmi quando tu verrai. Dimmi quando, quando, quando. ثلاجة نو فروست جديدة من برانت من أجل احتفاظ أفضل. برانت، دائما وفي أي وقت. خبر عاجل. هذا وين لحقنا الخبر. في هذا رمضان كل محلات اونو بتزاير العاصمة، بويره، مستغانم وعين الدفله ترحب بكم حتى للزوج تاع الصباح. وكما دائما الخبر المليح ما يجيش وحده، اونو يفتح ابوابه قريبا في ولاية سطيف. في رمضان غير اونو اللي يفهمكم، اونو يحسن معيشتكم. ياسمين تخير ديما الأحسن. تحضر أطباق شهية تفتخر بيها، لأنه فرحتها في رمضان كي ترحب بحبابها في وقت الفطور. في كل دار كاين الشيف يرحب بكم. كأي أم أريد أن تكون أسنان ابني أقوى وأقوى دائماً. سينيال مكافح التسوس الجديد بالمايكروكالسيوم الفعال ومركب البروفلوريد يقوي الأسنان على المدى الطويل. أسنان أقوى لمستقبل أفضل. وليدي شحال يحب يلعب البالون، كي يكمل اللعب ويجي جيعان ما يشبعو غير سباغيتي ماما. نهار فرحو قال عماتو ما إلا كسكس ماما. وليدي دار حالة في عرسو وصحابو الكل يفرحوا له، ونهار زدنا فرحنا له بملاك معلوم طمنتنا غير بسميت ماما. ملاك يا العميرة كبرت وصامت رمضان، درنا عليها سهرة وهذيك الصامصة العزيزة فرينة ماما. أنا وعائلتي عمرنا ما نستغناو على ماما. شحال عزيزة يا ماما. سريع، أسرع، بفضل تركيبته أكسيون رابيد، أومو للغسيل باليد يزيل البقعة الصعبة بسرعة باش يعطيك نظافة أكيدة. أومو أكسيون رابيد، أسرع إزالة للبقع الصعبة عند أومو. دنيا حلوة كسكور، دنيا حلوة كسكور. دنيا حلوة كسكور. سكور، حلاوة الدنيا. والآن اكتشفوا التشكيلة الجديدة لسكور سيفيتال. اكتشفوا حصريا جيزي سمارت لاين، مزود بهاتف الكاتيل بيكسي 3 ذو شاشة 4 بوصات، processeur dual core، كاميرا 3 ميجا بكسل، وآخر نسخة أندرويد. متوفر مع اشتراك لاين وكل مزاياه غير المحدودة. كل هذا بسعر استثنائي 3990 دينار فقط. سارعوا للاستفادة من جيزي سمارت لاين. جيزي، مرحبا بالغد. ميت بالفرحه كي تزوجت بك. تهنيت مع ديك بيبيشه بزاف، la pression، ما دير والو، ما تطيبش الماكله، ماكلتها ماشي بنينه. بالك بلي انا ميت بالفرحه كي عرفتك. خلاص انا مزوجين، ديري في بالك بلي انا مزوجين. مزية مزية مسيو شريط présent اك ليا. ما ننساش هذاك النهار، ما ننساش. خزرت فيك وخزرتي فيا، ماشي كيما هي وتشر. ربي بلاني بها. mais دوكا راني فرحان، y a plus هذيك la pression في الدار. وانتي عندك عفسه شابه عليها بزاف بزاف. هذاك قبل ما عرفتك مليحة، كي كنت نشوفك تجوزي عليا كنت نقول يا ربي وان شاء الله برك نكون معاها en couple فيسبوك، هذا ما كان. واليوم انا في الدار كيف كيف راكي دوكا خلاص معايا في الدار. الدراري هذيك اللي كنت معاها، تعرفي شنو معناتها الدراري؟ الدراري ديري لي هكذا، ديري لي هكذا، دراري دراري على بها ما جبتش معاها دراري. وان شاء الله انا وياك نجيبو دراري، نديرو عائلة ونديرو l'avenir، وان شاء الله وليدنا يولي très grand footballeur وربما اكثر. ماشي شايفه؟ وفاميلتك c'est la meilleure famille اللي شفتها في حياتي، يشطحوا بالعقل، ما شاء الله les tenues traditionnelles. حباك تشوفي فاميلة بيبيش الله يسترنا، déjà بداو يشطحوا 10 minutes نحاو الصبابط، يشطحوا بلا صباط ورجليهم من سا 44 هيك هيك، رجل تشطح وحدها هيك. رجلين فاميلتك شفتهم؟ دوك رجلين تاع راس تاع الصح، sont magnifiques. ديري شوفي هكذا، ديري هكذا، كي اون بان. بيبيش بيبيش. استغفر الله استغفر يا ربي، استغفر يا ربي، والله ما كنشوف. استغفر الله، نعرفو يقدر يديرها ويتزوج عليا، نعرفو يا ربي يا ربي. ما قدرتش نشوفها في المنام، ما قدرتش نشوفها وجهها ما باليش. نبغي نشوف المعجون فوق الطابلة، واي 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 واي، ال petit pain حضر والمعجون ماكلة، واي واي لا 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 لا. Bonjour الشابة ديالي، bonjour. صباح الخير. Ça va؟ Ça va pas. شكون؟ وعلاش رقدت البارح في الليل في الصالون؟ كنت نشوف فيلم ادتني عيني رقدت normal. وعلاش ما نوضتنيش انا نوجد لك الفطور؟ Parce que طلعت من قبيلة ال chambre لقيتك راقده وتضحكي، واش درت؟ خليتك ترقدي ووجدت لك الفطور وانا لقيت لك القهوة تاعك وهاولك السكر. راقده ونضحك؟ راقده ونبكي. Oui ماشي غير الخير. نمتك تزوجت عليا. منام هذا بالك. انا كاينه حاجة تحيرني في النساء، c'est que نتوما منام ترجعوا شغل صح. خلينا بيبيش. لا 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 لا، انا كي النوم منام يصرى. اسمع بيبيشي، الا كش ما ناوي على كاش حاجة ولا غير قول لي، غير قول لي. شوفي premièrement نحيت وسويس تولي تنومي كيما انا، نوم روحي غير في voyage، نوم مليح هكذا. انا اللي قلت لك بالك ديرها. Jamais. La princesse la plus belle. C'est qui la plus belle؟ C'est ma bibicha. Eh ben oui. ونغي تشوف المعجون هذه بسكوتي بسكوتك قوليها انا اللي رايح. هاي الله. وكي نعيط لك في التليفون عليا؟ Mais bien sûr بيبيشتي bien sûr. واش يرفد؟ الشابة ديالي قاعدة تشوف حريم السلطان، تاكل بيتزا الله الله la grande classe. اكل مع بيبيشا، انا لازم ناكل معاه. بيبيشا ça va انت لاباس؟ اي دوكا سمانه ما تهضريش معايا بزاف شوية بيبيشا. بعدا على جال منام درتي حكاية هكذا. معليش نطلب منك السماح والسمحي لي في الغلطة اللي درتها في المنام ديالك. هذه jamais درتها في حياتي بيبيشا. ماشي حق عليا صح، ماشي حق عليا. بعد انايا نتزوج مع وحده في منام اللي تنومو بيبيشا. سمحي لي. انا عقلي يجوب السماء. تشوكيت كي شفتك في هذاك المنام، تشوكيت شفتك باش فرحان وزايد لك وتضحك معاها. قلت. جبت لك cadeau. Cadeau باش نسي ان شاء الله كاع. بيبيش هذا ليا؟ خسارة عليك. هذا à condition تنساي. ميرسي بيبيش. بلا مزيان. شوفي نحبك انا نحبك. شحال شباب. ترفد عليا بيتزا. بلا مزيان بيبيش دوكا نقدر ناكل معليش. كل كل. Voilà. بيبيش شوف دوكا كي استعرفت بالغلطه ديالك كيف المنام اللي نمتو انا وجبت لي cadeau راني سمحت لك. الحمد لله. Merci beaucoup. يا اخي هذا يا ال cadeau تاع اليوم برك، تاع غدوه يا درا كيفاش؟ واش كاين غدوه؟ علاش نسيت؟ واش كاين غدوه؟ غدوه عيد الحب Saint-Valentin. سبح بيبي سبح. قلت لك ça marche سقسي نجرب. سعد المجرد هذاك اللي يغني انت لغيا واحد يقول. لا قلت لك سقسي نجرب. انا نجرب. نسا يموتوا على les cadeaux شبيك؟ اسمح لي اخو يموتوا على les cadeaux. عبالك راني حاير في الانسان اللي ما عندوش باش يدير cadeau، كيش يدير مع مرته؟ En tout cas l'idée ديالي كانت efficace. حميد ما داش تلعبها وتزوغها، خاطر تسمح لي انت ما باكش تخرج الاخرى تاع مرتي وشنو هي؟ قالت لي غدوه Saint-Valentin. غدوه Saint-Valentin واش معناتها؟ ندير لها cadeau واحد اخر. وكان عرفت هكذا وكان رونجيت معاها مور Saint-Valentin. حميد زعما ما عندكش شوية دراهم تسلف لي ولا شغل باش الو الو oui غير الخير راني جاي راني جاي. اسمح لي خو عيط لي مرتي urgent لازمني نروح. بسلامه. بسلامه. تسمى تليفون بلا ما شعل بلا ما صونا عيطت لك مرتك. بيبيش راك sûr هذه هي الطريق ما راكش غلط زعما. خسارة عليك بيبيش راني sûr et certain et pourtant jamais في حياتي ما جيت لهاد restaurant. كي تعرفي عيط لي صاحبي حكى لي بدا m'a expliqué les routes voilà. هذا ما كان هذا ما كان. بيبيش oui على بالك malgré سمحت لك mais ما قدرتش ننسى هذيك المنامة يا ربي ما قدرتش ننساها. على بالك ce qui m'a fait mal ما قدرتش نعرف العروسة شكون وجهها كنت حابة نشوف وجهها mais ما قدرتش يا ربي العزيز ما قدرتش. هي ضايقت لي grave. بيبيش اليوم خرجنا نتعشاو باش نقول لك بلي نحبك ورانا عيد الحب وباش تنسي شوية. ها يا بيبيش بيبيش عباك بلي نموت عليك. خرجنا نتعشاو باش ننساو ونحيو على خاطرنا. هاي الشابة ديالي. بوليس هذاك معنا شوفي. توسرة ثاني توسرة يا خويا. كما كاين كما صرا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله خويا العزيز. خويا المرأة اللي معاك مرتك؟ المدام ديالي oui. واش واقيلا حرام نخرج معاها ولا؟ لا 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 au contraire. حنا اليوم بمناسبة عيد الحب حبينا نهديو لكم الوردات هادو. اوه يعطيك الصحة حضارة يعطيك الصحة. ربي يحفظك والله vraiment. بيبيشا. هادو في زوج ليا. ونقولوا لكم في زوج ليك bien sûr. يعطيك الصحة. عيد الحب سعيد. الله يسلمك بارك الله فيك. Bonne soirée. بارك الله فيك شيف. عليك الصحة. هابيك الناس اللي في الطريقة. ما تقلقش روحك كاع. ميرسي. الله يسلمك. Hop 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 حبس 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 حبس. Oui خويا. ماكمش دايرين les ceintures. مخالفة هذه. لا لا ماشي كنا مجروبين مع عيد الحب وكنا شوية. ايه على بالي على بالي نعرفها الحكاية. نسيت كاع باش خويا. كيفاش مخالفة؟ تفضل. Voilà. يما 800,000 15 يوم باش تخلصها. هاي تشوفي هاي الورد. لا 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 بصح عجبوني بيك. هاك بارك الله فيك. هاك راح كلهم ولا علاه يا خويا علاه ال procès هذا علاه. تاع عيد الحب خويا. إيه هذاك الورد وهذا ال cadeau. شمي بيبي. انا ماشي زعما غير في Saint-Valentin ولا اليوم نقول لك نحبك، نحبك دايما. انا نحبك. معليش. عبالك هذا restaurant classe ولا خليني. بيبيش راني نقول لك c'est un restaurant magnifique et c'est la première fois نحط فيه رجلي. ها شمي الورد شمي. مرحبا بكم، تفضلوا. يا خويا الله يسلمك. خويا قولي برك، حبيت نسقسيك، هنا الماكلة رخيصه؟ على خاطرك راجلي ما عندوش. هي تحب تقصر، تحب تضحك هكذا. يرحم والديك روح جيب لنا المنيو برك. اليوم بمناسبة عيد الحب المنيو تاعنا يبدا يا اما ب la salade parfum d'amour ولا la soupe d'amour. قولي واش فيها la soupe d'amour؟ شوربة فريك normal. شوربة فريك. خويا انايا جيب لي salade d'amour. انا جيب لي شوربة فريك ومن بعد نعرف le reste واش ناكل، ماشي مشكل. سمحوا لي، هاد الخطرة لازمكم تخلصوني d'avance بصح. علاش نخلصوك d'avance خويا؟ مازال ما كليناش، واش عم بالك حنا جيعانين؟ ماشي نتوما madame، déjà نعرف راجلك راهو client fidèle، بصح اليوم عيد الحب و les couples يتضاربوا ويهربوا ما يخلصونيش. Client fidèle؟ ماشي قلت لي c'est la première fois ديال هاد ال restaurant؟ بيبيش ما فهمتش انا، دوك نفهمك. بدلوا décoration خطره. جيت c'est vrai، جيت خطره، عنده الحق، جيت مع الخدمة بيبيش، جينا ناكلوا. كيفاش مع الخدمة؟ كيفاش مع الخدمة؟ هاد ال restaurant تاع les couples، تماك تكذب عليا؟ ها كذاب، تما المنامة كاينه منها، كاينه منها المنامة. الكذاب يا الخداع. على بالي بلي راهي هنايا. شكون هادي؟ قولي شكون هادي، على بالي بلي راهي هنايا. هاي جاية la salade d'amour، la salade d'amour هاي جايه. ما تخليش. شكون هادي؟ قولي شكون هادي. شكون؟ خليني بالورد ديالك هذايا. 902 première. اش راك تحب؟ كان يفتح كان يفتح. راك تغني؟ ماما يا ماما يا ماما وعلى ماما ماما تشوفي. دير deuxième. نسيت. لا غالب عليك. قلت لك ما يعرفش يسوق، شلايدي شلايدي ما يعرفش يسوق. واقفين واقفين واقفين. ما راسي ما تكزيستيش، كاش نهار غنيت وحده تكزيستي. اكشن. انا تمنيت شعري طرطقه وعدت لنا القلوب في la facture. علاه؟ تاع عيد الحب خويا. انتي باغية واحد يكون مبارد فاكر ديما لا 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 لا. احبس وحدي. اكشن. لا مش احنا ناكل انا. خلي معليش كملي هادي كملي هادي هاك. Magnifique. بوجات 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 مرتي العزيزة توحشتك. قال لي مسيو شريط مين انت كنت بوجي مرتك. المهم قعدوا هكا حتى نديفورسيو ان شاء الله. واش بيه؟ انت تزوجت عليا. لا لا. جيب cadeau تاعي. شام تليفونها في يدك. الجوبه خلطتها كاع. خلصني يوم بعد. اي امشي منها، روح démarrer منها. خلطتك انا على بالك. اخلص بيبي. كيما فهمتها عند وليد خالتها ياكل اعوذ بالله غير الف. لان خاطر ما Droite à la gauche. Ça veut dire des questions. 901.1 première. Action. لا لا خاطر كيوصل فيكم اخزر فيها. انا اللي جيت. You're my river running high, run deep, run high, never break like I break mine. Oh, my river run high. هذا رمضان جيزي يضاعف كلش مع جيزي جو أهدر ب50 دينار استفاد من 100 دقيقة مكالمات. شكل نجمة 720 dièse. جيزي مرحبا بالغد. كأي أم أريد أن تكون أسنان ابني أقوى وأقوى دائما. سينيال مكافح التسوس الجديد بالميكروكالسيوم الفعال ومركب البروفلوريد يقوي الأسنان على المدى الطويل. أسنان أقوى لمستقبل أفضل. سريع أسرع بفضل تركيبته Action Rapide. أومو للغسيل باليد يزيل البقعة الصعبة بسرعة باش يعطيك نظافة أكيدة. أومو Action Rapide، أسرع إزالة للبقع الصعبة عند أومو. وليدي شحال يحب يلعب البالون، كي يكمل اللعب ويجي جيعان ما يشبعو غير سباغيتي ماما. نهار فرحو قال عماتو ما إلا كسكس ماما. وليدي دار حالة في عرسو وصحابو الكل يفرحوا له، ونهار زدنا فرحنا له بملاك معلوم طمنتنا غير بسميت ماما. ملاك يا العميرة كبرت وصامت رمضان، درنا عليها سهرة وهذيك الصامصة العزيزة فرينة ماما. أنا وعائلتي عمرنا ما نستغناو على ماما، شحال عزيزة يا ماما. قدم هذا البرنامج برعاية بنت ولد، برنامج جميل قدم لكم برعاية دوف. مع بروند كل يوم بيبيش وبيبيشة مستعدين. هذا البرنامج برعاية ماما. شحال عزيزة يا ماما. هذا البرنامج قدم لكم برعاية سكور سيفيتال. سكور حلاوة الدنيا. قدم لكم هذا البرنامج برعاية جيزي. جيزي مرحبا بالغد.